مرحبا بكم. انا كيف الناس الكل تبعت ال polémique على الفيسبوك وتبعت البلاغ اللي هبط من سفارة الصين في تونس، وقالت ما عندهاش علم باللي انا طلبت من حكومة الصين باش نشري ال vaccin لتونس. اولا، علاش سفارة الصين في تونس باش يكون عندها علم وانا ما نعيش في تونس وما عندها حتى دخل؟ وزيد سفارة الصين ما كذبتش، قالت ما عنديش علم. ما انتم تكذبوا فيا نهار الكل وتسبوا فيا. يا خويا، انا عندي ما يثبت اني راسلت ممثلين من حكومة الصين ورجعوا لي انهم موافقين باش يبيعوا ال vaccin لتونس، واعطوني proposition تاعهم وطلبوا مني وثيقة انه تونس موافقة وانه كريم الغربي ينجم يشري ال vaccin لتونس من عند سينوفاك، اللي هو المخبر اللي صنع ال vaccin تاع الكوفيد. به، اتصلت باشخاص يخدموا في الدولة التونسية رسميين وموجودين راهو في الرائد الرسمي، وقالوا لي باش يحاولوا يوصلوا لرئيس الحكومة ولا وزير الصحه، وراهو عندي ما يثبت. والحكاية ذي عندها اكثر من شهرين وما راعني انه ما جاوبني حد. كيف ريت توا الوفيات كثرت بالكورونا، قلت نهبط poste باش يتحركوا يعطيوني الموافقة من تونس. وفي عوض يعاونوني، وهما في الاخر مش باش يعاونوني انا، باش يعاونوا توانس، مشاو اتصلوا بالسفاره الصينية في تونس وقالوا لهم كذبوا الخبر هذا كل باش انا ما نبانش في الصوره. اما بربي، الحكومة التونسية كانت تنجم تجاوبني بايميل ولا واتساب كيف انا اتصلت بيهم، ما عملت لهمش الشوشره، ويقولوا لي ما تدخلش روحك خويا في ال vaccin وما يشوهوليش صورتي كيكا. اما الله غالب، مخوفتهم ال costume وفي بالهم انا نعمل في السياسة ويعطيو في تصويره غالطه للعباد. علاش هذا الكل؟ خاطر اللي لابسين ال costume الكل 10 سنين ما عملوا شيء في البلاد. به، انا هاني باش نقص حبل الكذب وفضحتهم، خاطر في بالهم خرجوني كذاب ويحبوا يكرهوا الناس فيا. عندي ما يثبت، المراسلات وطلب رسمي للمخبر الصيني سينوفاك اللي صنع ال vaccin تاع الكوفيد، واللي انا نحب نشري ال vaccin لتونس. وهذه ورقة رسمية من عندهم مختومه من عندهم، وهذا طلب انا قمت به، وعندي اوراق اخرين موثقين وفيهم معاينه، وتنجموا تتصلوا ب les avocats نتاعي، عندهم كل شيء. باهي خويا، نعطيكم scoop. اليوم الصباح الحكومة اتصلت بنفس العباد اللي انا اتصلت بهم ويحبوا يشريوا direct ال vaccin، وقالوا لهم نهار السبت نبعثوا لكم مراسله رسمية من غير ما تتعاملوا مع كريم. يا خويا، ان شاء الله مبروك، وان شاء الله مبروك عليكم، وان شاء الله توفروه في اقرب وقت للتوانسه. اما ان شاء الله ما تطلعش كذبه juste باش تكنتروني انا مع الناس. اما راكم حايرين توا كيفاش جبت المعلومة ذي. باهي، وبالله نطلب من العباد اللي تشوهلي في سمعتي وقاعدة تبعث في ناس على الميسنجر واتساب، راني ما نتيحش الابتزاز. وفما واحد مسخ حاول برشا مرات يبتزني لكن ما تحتلوش، وانتم تعرفوه وعنده سوابق عدليه في الحكايات هذيا ومعروف برشا في تونس. واللي قال انا مانيش موجود على موقع امسام، اللي هي المراقب الدولي الدائم للمجلس الاقتصادي والاجتماعي بالامم المتحده، نقول له لا، راك غلط، راني موجود و les activités الكل نتاعي موجودة في ال site. يا رفيق، يظهر لي ما زلت ما تعرفش تستعمل الانترنت، باش ما نقولكش كلمة اخرى، واني ما زلت متربي معاك. تنجم تدخل على ال site l'officiel وتلقاني وتلقى les activités الكل نتاعي موجوده. باهي، ونزيدكم حاجة اخرى. اللي قال ال passeport مزور، يا خويا، هاني مشيت به لفرنسا ودخلت به لاوروبا ودرت به العالم واستقبلوني كدبلوماسي وراسي مرفوع، ودخلت به لمصر وبرشا بلدان اخرين، وفيه فيزاوات و les entrées الكل. هاو هذا ماو passeport ي ولا؟ هاو باش نحل، هاو الناس الكل تتفرج، هاو passeport ي، هاو les entrées، فرنسا، اوروبا، رواسي، هاو les entrées. معناتها انتم تفهموا اكثر من البلدان الاخرى القويه. هاو فيه حتى des visas دبلوماسيه. ها هاي سيدي، هاي فيزا هذه لمصر فيها دخول والخروج، وهذه des visas دبلوماسية من البلاد اللي انا عايش فيها. به، شو نقول لكم؟ donc يزيو من الكذب على التوانسه، ياسر كثرتوا لها. ونزيدكم حاجه، برشا فنانين في تونس عندهم منه ال passeport، وما حبيت نسمي حد وهما ما حبوا يسمي حد، اما مخوفهم كادوريم كيفاش لبست ال costume. وان شاء الله تلقاو خدمة اخرى à part كادوريم. وكان ما نجمتوش تجيبوا ال vaccin للتوانسه، هاي دعوه مباشرة للسيد رئيس الجمهوريه، انا على ذمتك بالمال والعلاقات وفي اي وقت باش نجيبوا ال vaccin، وان شاء الله حتى غدوه، على خاطر ما عادش عندي ثقة في الحكومة والمسؤولين. وحاجه في الاخر باش نقول، راني ما نخافش، راني ما نخاف من حد، نخاف كان من ربي سبحانه ومن امي على الارض. وربي مع التوانسة الكل، والسلام عليكم.